واش لا فامي، نتمنى تكونوا تمام الصحه والعافيه. مرحبا بكم نهار جديد، فلوق جديد، موضوع جديد. الا كنتي اول مره كتشاهد قناه سيمون فلوق، ما تنساش تضغط دير واحد سبسكرايب ودير واحد بيج لايك. عرفت بانني غبت عليكم هاد الايامات هذه، كانت ظروف كنقلب على خدمه اخرى، بغيت نحاول ندير خدمه وبين خدمه اخرى، وداكشي باش غبت عليكم هاد الفلوقات. واليوم ان شاء الله فلوقات ما كاين غير الفلوقات من نيوزيلندا، من هنايا. ما تنساوش ديروا لي سبسكرايب وخلي واحد الكومونتير يكون زاز، وخلي واحد البيج لايك. وان شاء الله كما كتشوفوا اليوم انا كاين في واحد البلاصه اللي زوينه، واحد البلاصه اللي رائعه. غادي ندور لكم الكاميرا لهنايا واللي غتشوفوها، اللي هي كما كتشوفوا. لا ماشي هذيك الطرد ديال الزبل، لا حاشاكم. كما كتشوفوا بيها بيتش. هاد البيها هذه، هاد البلاصه هذه سميتها بيها بيتش ولا بيها بلايس. هنايا البلاصه سميتها بيها، المنطقه كامله ومعروفه هنايا، مشهوره بالشاطئ ديالها. شويه اللي كيموتوا فيه الناس، بزاف الناس هنايا، لانه ديما كيكون هايج وكيكون الصخور. كاينين بزاف الناس ديال التهور، كاين شي ناس متهورين كيديروا راسهم بانهم عوامه وهذه، وكيجيو لهنايا وكيموتوا. شحال من واحد كيموت كيبينوا في الاخبار كيموتوا هنايا. وجينا ان شاء الله هذه اول مره ليا انا اللي غادي نجي لهاد البلاصه هذه فيها بيتش. اول مره كما قلت لكم، اول مره جيت ليا لهنايا انا وصباح الدين. جا ليها مره واحده، المدام حتى هي جات ليها واقيلا مره ولا جات. وتحتنا الفرصه هذه باش نجيو لهنايا ان شاء الله. ندير لكم الفلوق من هنايا، ونتمنى هذا الفلوق هذا يكون خفيف عليكم. وكما قلت لكم ما تنساوش ديروا لي واحد سبسكرايب، وخلي دير لي واحد الكومنتير يكون زاز لوك، خلي واحد بيج لايك. هادشي غير تحفيزي هذا، وان شاء الله باش نستمروا في هذا الفلوغين هذا، ونقدموا لكم الاحسن، نقدموا لكم الافضل. وكنشكر الناس اللي كيديروا لايك بلا ما كيتفرجوا، راني عارفكم واحد. وشكرا بزاف على الدعم ديالكم، وعلى الكومونتيرات الزوينات والتعاليق الزوينين، وعلى كل شيء الزوين. والناس اللي عاد التحقوا بالقناه كنقول لكم مرحبا بكم، هذه القناه ديالكم. ولا كان خاصكم اي حاجه ما تنساوش تخلوها في صندوق التعليقات، ونكون جد سعيد بالرد عليها في اقرب وقت ممكن. ودابا ان شاء الله هو كما كتب لكم صباح الدين هنا كياخذ الصور، كاين بزاف الناس كياخذوا صور. غنجي لهنايا نوريكم. واقيلا غادي يكون شويه البرد، لان كاين في واحد المنطقه عاليه. وغادي نوريكم هنايا. هذه هي بيها. لا بعض المرات التليفون ديالي كما كيبان لكم هذه على نقطه هنايا. هذا هو البحر، كما كتشوفوا البحر هائج هنايا. صراحه واحد المنظر اللي رائع، واحد المنظر اللي زوين. كان واحد الاخ كان سولني قال لك سير للطبيعه، ورينا الطبيعه النيوزيلنديه كيف دايره. الطبيعه النيوزيلنديه جميله جدا. كما قلت لكم نيوزيلندا فهي كتتكون من براكين، وعندها كاين الصخور ديالها من اللافا، مكونه من اللافا والبراكين. ولذلك كتشوف شي اشجار وشي حيوانات هنا ما كايناش ربما في مختلف الدول. كتمتاز. وفيها كما قلت لكم فيها غابات شاسعه، وبزاف الناس كيتلفوا في الغابات وكيعيطوا للوقات وحدات الانقاذ باش ينقذوهم. كما كيبان لكم هذه الطبيعه، هذا جبل واعر هنايا. صراحه انا اللي كنت جاي سايق ومع كيسوقوا هنا في اليسار، صراحه خفت سايق، ولكن ما داز داكشي مزيان الحمد لله. كان واحد من وراي كيكلاكسوني عليا كيقول لك زيد، لانه بغاو يزرب، وانا كاينين البلاك تمشي ب 35 ولا ب 25 كيلومتر في الساعه. خصك تحترم القوانين هنايا، لانه كاينين رادارات ما غادي تمشيش. من بعد دابا ما خدينا الصور هنايا كما كتشاهدوا الصور هادو كما كيبانوا لكم. دابا غادي نمشيو ان شاء الله، غادي نهبطوا لتحت
نوريكم فين غادي نهبطوا لتحت. كاينه لتحت هنايا، هذا هو لا بلاج كاين لتحت هنايا. غادي نهبطوا، باقي لنا واحد المسافه، ربما هذه المسافه اللي كتشوفوا هنايا ها غادي نمشيو. كاينه هي ديال الطوموبيل ديالنا، فين هي ديال الطوموبيل ديالنا، وغادي نمشيو ان شاء الله نهبطوا لتحت ونشوفوا اشنو كاين تماك، ونصور لكم شي حاجه تكون مزيانه، ونتمنوا تستمتعوا ان شاء الله معنا في هذا الفلوق هذا. التليفون ديالي بعض المرات، الكاميرا ديالي بعض المرات تحماق، ما ديوش عليها. زعما واحد المنظر اللي زوين والله، الا واحد المنظر اللي رائع كتشوفوا هنايا، كتحس صاحبي كما كيقولوا البحر، كتمشي لحدا البحر وكتنسى الهموم، كتفرغ قد مع البحر بحال هكايا تتفرغ. كان هذا الاسبوع هذا كان بزاف ستريس، كان بزاف ديال البريشر، كان بزاف ديال الضغط، وهذه داكشي باش قلنا علاش لا نجيو ان شاء الله لهنايا ونديروا واحد الفلوق من هنايا ونفرغوا شويه، فهمتي. ولكن الحمد لله داز داكشي مزيان، داز داكشي بخير وعلى خير. داكشي باش قلنا نخرجوا لهنايا، علاش لا ندير لكم هذا الفلوق هذا من هنايا، وداكشي ان شاء الله مزيان ان شاء الله. دابا غادي نمشيو ان شاء الله مع صباح الدين ندخلوا للطوموبيل. انا اللي كنت جاي كيما قلت لكم، انا اللي كنت جاي سايق. دابا قلت لي هذه النوبه ديالك باش تسوق. كان اوبن دور فور مي بليز. يحل لي الباب واش تحل. يب يا ثانك يو. نمشيو دابا. صراحه واحد المنظر اللي زوين، وحق الله واحد المنظر رائع. كنجيب لكم انا شي حاجه زوينه، شي حاجه اللي طوب، كنبغي نجيب لكم شي حاجه اللي سميتو شي حاجه اللي خارجه على العاده. المناطق هنايا كان واحد الاخ كان قال لي علاش لا ما تمشيش للمدن، شي مدن. كنت درت واحد اللايف وقال لي تمشي لشي مدن اخرين مثلا وتورينا هذوك المدن. مع دابا مع الخدمه انا خدام، ما كاينش الوقت، وخصني ناخذ واحد العطله فيها مثلا شهر ولا شي حاجه باش نمشي للمدن ندوز فيهم. وزيد عليها بانني انا شي كامل اللي كندير من مالي الخاص، يعني ما اللي تما زعما كنتخلص منها، ما وصلتش لعدد السوايع عاد ديك الساعات يبداو يخلصوني. خصني نخلص من جيبي داكشي باش ماشي دابا حاليا باقا الميزانيه شويه ناقصه. ولذلك ان شاء الله غادي ندير لكم هذه المسائل هذه. غادي نمشي للمدن النيوزيلنديه وتشوفوهم حتى هما او دابا غادي نخليكم. واش لا فامي، حنا دابا وصلنا لا بلاج. صراحه ما جناش معنا الحوايج، باقي شويه الصيف دابا دخل عندنا فصل الخريف، وباقي الشمس شويه زوينه. ما جناش معنا الحوايج، وصباح الدين شويه مريض ما غاش يقدر يعوم، ما جاتش معايا الحوايج ديالي، وهو ما جابش معاه الحوايج ديالو. دابا غير نصوروا لكم شي حاجه اللي تكون مزيانه، الطبيعه هنايا، ونفوجوا شويه كما قلت لكم. صراحه واحد المنظر رائع، انتم لا تشوفوا قبل مني. ها انتم مناظر واعره كما كيبان لكم هنايا، حاجه اللي طوب، شي حاجه اللي صداع. وكما قلت لكم هذا هو صباح الدين كما العاده، ديما معايا، ديما حاضر ناظر. هادو هما السباحه ديالنا هنايا، هادو هما السباحه. كما قلت لكم هنا كاين بزاف الناس كيموتوا هنايا، كيحسبوا راسهم سباحه نيت، ولكن مع ذلك كيموتوا. علاش؟ لان كاين الصخور، وكاين الامواج عاليه وهايج. البحر تيكون ديما هنا هايج في هذه المنطقه هذه، وديما كيحذروا منها. وكاينه هنايا الرمله كاينه كحله، بحال ديك المره كنا مشينا كانت الرمله بيضاء، دابا كاينه الرمله هنايا كحله. كاينه الرمله هنايا، وكتشوفوا البحر هايج، ديما هايج ديما. وكاينين الصخور، الناس كيبغيو فهمتي، كيبغي بنادم يعيق شويه وكيبغي يتقلب ويدير، ولكن كيجيبها في راسو فاش كيطيح كيجيبها في راسو. حنا داخلين بالسبرديله، وكاين هنايا we should go barefoot. Yeah, I love the sand here.
هنايا الرمله كاينه كما قلت لكم، الرمله كاينه كحله ومشهوره هنايا، وشحال من واحد كيجي ليها. كاينين هنايا دوك الناس ديال بودي غارد وديكول بودي غارد لايف غارد هنايا. زعما واحد المنظر زوين. هذه اول مره جيت ليه، واول مره كنفلوغي من هنايا. حتى انا كنستمتع وكنخليكم تستمتعوا معايا هنايا. شوف الصخور قداش كاينه في البحر. كاين هذا حتى هما هنايا. ها بلاتي شوف الديور هنا، الناس راه كيسكنوا هنايا كما كيبان لكم. المنازل هنايا علاش كتشوفوهم المنازل بزاف، الديور هنايا كاين الفوق، الناس كيسكنوا هنايا. بعيده شويه على المدينه، واقيلا شي شحال شي 40 دقيقه وانا جاي سايق، بعيده شويه. وكاينه في الجبل الفوق. صراحه واحد المناظر اللي زوينه، واحد المناظر اللي رائعه. وكاين هنايا كاينين الدريات حتى هما هنايا كما كيبان لكم. كلشي هنا كلشي مكسل، كما كتشوفوا البحر هنا كلشي مكسل. صراحه واحد الشاطئ اللي كبير. نيوزيلندا معروفه بالشواطئ لانها جزيره تعوم، جزيره عايمه وسط البحر. لان كتلقى كاع نيوزيلندا كاع كلها شواطئ، والشواطئ ديالها تكون شويه خطيره، تكون المواج فيها هايجه. وكما قلت لكم عاوتاني، نيوزيلندا الطبيعه فيها واعره، الطبيعه فيها خلابه، فيها بزاف ديال الشلالات، فيها بزاف ديال الجبال، وبزاف ديال الغابات فيها هنايا. الغابات صراحه واحد الغابات اللي في الشكال، الغابات اللي واو. تيقول لك الا مشيتي للغابه دير من الحيطه والحذر، كما قلت لكم في واحد الفلوغ. كما كنسمعوا الامواج هنايا، ها انتم ديما الامواج ديما دايره بحال هكا، ديما الامواج دايره بحال هكا، ديما. والناس كيجيو هنا كيتحداو. دوك الناس اللي كيديروا السيرف هنا شحال من واحد فيهم كيموت هنايا. اذا الا جيتي نيوزيلندا وجيتي لهنايا ما دير فيهاش العياقه، راني عوام. خط الحذاء والحذر، ديما خط الحذاء والحذر. صراحه مناظر واعره، مناظر زوينه. وشكرا كما تنقول لكم، شكرا بزاف على الدعم ديالكم، وشكرا بزاف على التعليقات الزوينه. وما تنساش دير لي ثاني، ما تنساش هبط لتحت ودير لي واحد التعليق يكون زاز، وقول لي اشنو اللي بغيتي، واشنو اللي خصني ندير، نقدم لكم شي حاجه اللي زوينه. واش كيعجبك المحتوى اللي كنقدم، واش كيعجبك التصوير، واش كيعجبك. لان ان شاء الله في الفلوق الجاي ان شاء الله غادي ندير واحد شنو هي الاهداف ديالي، وشنو هما مي جولز اللي خصني نديرهم في 2019 ان شاء الله. غادي يجي واحد الفلوق، وحتى نتوما ان شاء الله بغيتكم ندير داك الفلوق، وتبغوا تحطوا لي الاحلام ديالكم والاهداف ديالكم اللي تبغوا تحققوها في 2019، وان شاء الله ونتعاونوا كاملين باش نحققوا ديك الاهداف، سواء ولو غير جزء منها، سواء ولو اننا نحطوا دوك الاهداف وخا ما حققناهمش. المهم غنديروا واحد نتقاتلوا من اجل دوك الاهداف ومن دوك الاحلام باش نحققوا ولو جزء مجزء من دوك الاحلام. وان شاء الله انتظروني عما قريب. وبغيت نعوم صراحه، شفت بنادم كيعوم هنايا وبقى فيا الحال، ما جابش معايا المسائل ديالي. ها انتم شوف، ما جابش معايا المسائل ديالي صراحه، دمت اي هيتد. فين كنا الفوق، فين كنا خدينا التصاور اللي شفتو فين هما. كنا الفوق هنايا، كنا من الفوق هو فين بان لك كنا واقفين كنا ناخذ التصاور. نتمنى تكونوا تسمعوني لان المواج وكاين شويه البرد، نتمنى تكونوا تسمعوني. ودابا ندور لكم الكاميرا تشوفوا شويه هنايا وتستمتعوا. شاش كيف لكم الاخوان، واحد الحدين هنايا طالع للفوق، طالع للفوق من هنا كيشوف هذا البلاصه، واحد المنظر اللي رائع. نزومي زيد شفتوا فين كاينين، ها هما طالعين هنا واصبعين طالع للفوق هنايا، ها وكيشوفوا واحد المنظر اللي زوين، واحد المنظر اللي رائع. طالعين حتى الفوق وكيشوفوا واحد المنظر اللي زوين، شي حاجه اللي طوب. بغيت نطلع صراحه، بغيت نطلع لهاديها، ولكني خفت نزلق. زلقت من تماك صافي ما بقاو لا فلوغات لا والو، غادي نموت، غادي نمشي. صراحه واحد البحر اللي زوين، واحد الشاطئ اللي واعر صراحه، عجبني انايا. تمنيتكم الاخوات تكونوا هنايا. كما قلت لكم كاينين الديور هنايا، والناس كاين اللي ساكن هنايا، كاين اللي كاري وكاين اللي الدار ديالو. هي كما قلت لكم بعيده واحد شويه على اوكلاند بشي شحال، سكت شي قرابه 40 دقيقه يعني في الموتور واي، في طريق السيار. وجينا دخلنا لهنايا في هذا الجبل هذا الفوق، كما كيبان لكم هنا كاينين طرقه الفوق هنايا، يعني يقول شي 30 كيلومتر بحال هكاك. ولكن واحد المنظر اللي زوين صراحه، يستحق تخسر عليه الوقت، تخسر عليه الفلوس باش تجي لهنايا وتشاهد هذه المناظر. هذه المناظر كنشوفهم غير في التلفازه، ولكن فاش كتشوفهم بالعين المجرده صراحه كتحس بواحد الفرحه، تحس بشي حاجه اللي صراحه زوينه. تمنيتكم الاخوان تكونوا هنايا، وكما قلت لكم ديما كنقلب لكم ان شاء الله على شي طريقه اللي غتكون سهله باش تجيو هنا لنيوزيلندا.
شنو هي الطريقه اللي سهله، وراني حتى باقي تنقلب راه دايركم في البال. غير ما تنساش تبارطاجي هذا الفيديو هذا، ودير لي واحد سبسكرايب اللي كنتي اول مره كتشاهد قناه سيمور فلوجز، خلي واحد التعليق يكون زوين، وخلي واحد الكومونتات في حقنا. نستاهلوا نزيدوا بهذه القناه ديال القدام، ودفعونا شويه، دفعونا ركلونا ماشي عاد دفعونا، نزيدوا شويه لقدام ونخلصوا حتى 10000 سبسكرايبرز. بقى عندنا شي قرابه 2200. بغينا نوصلوا ان شاء الله ل 10000 من 10000 ان شاء الله. ومن الاهداف ان شاء الله اللي غتكون في هذه السنه هذه اللي غادي نحاول نحققها، ونحاول نقدم الاحسن باش نوصل لها، هي انني بغيت نوصل ل 100000 سبسكرايبرز، 100000 عائله، 100 فرد من العائله كمان سيمور فلوجز. حتى نتوما عاونونا ودفعوا بهذه القناه زيدوا بنا لقدام، وما يكون ان شاء الله غير الخير. وانا هنايا في المساعده ديالكم، نقدم لكم مساعده في اي حاجه بغيتوها. وكنضروا نعاودوا الطبيعه واعره هنايا، الطبيعه شي حاجه اللي طاب، شي حاجه اللي صداع، شي حاجه اللي واعره. بغينا نمشيو ندخلوا لداخل هنايا في هذا الداخل هذه، ولكن كما قلت لكم صباح الدين المريض ما تيقدش يزيد، داكشي باش كنت جاي سايق ما تيقدش يسوق، ما تيقدش يزيد. ضروري خص مره اخرى ان شاء الله نقدموا لكم الاحسن، نقدموا لكم الافضل. ونتمنى ان شاء الله هذا الفلوق هذا يكون خفيف عليكم، وما يكونش فيه بزاف الحوايج السلبيه، وتكون على الحوايج الايجابيه. وانا عارفكم نتوما من احسن الناس الذواقه اللي كيعجبكم بزاف، كيعجبكم الحوايج الزوينه. ساو ما تنساش دير لي واحد سبسكرايب وواحد ابوني، ودير لي واحد التعليق يكون زوين. وكما العاده كنرجعوا كنشوفوا هاد خوتنا طالعين للفوق. فينا هما فينا شتوهم طالعين الفوق تماك شادين الستون. بالنسبه لكم الاخوان نديروا شي طلعه لهنايا. كما كتشوفوا هنايا كاينين السلالم، الدرج تطلع من هنا وتطلع للفوق، ولكن كاينين بزاف. كما قلت لكم صباح الدين مريض ما غاديش نطلعوا، خلوها المره الجايه ان شاء الله. مناظر واعره. كما قلت لكم هنا الناس فين كيتلاحوا من هنايا ها. وبعض المرات الامواج تكون دايره، انتم كما كيبان لكم الامواج هنايا، وبنادم كتسطح مع دوك مع الصخور وكيموت كما هنايا. فين هنايا غنوريكم واحد البلاصه هنايا في هذه البلاصه هذه، كدير اوتو فوكس هنايا في هذه البلاصه هذه. انتم بلاش نخليكم كاميرا تشوفوها بلاتي يس. الامواج تماك بنادم كيموت في ديك البلاصه. داكشي باش تاخذ الحيطه والحذر الا كنتي جاي بغيتي تعوم هنايا. ها الماء ما خارجه لهنايا. صراحه واحد المنظر زوين، واحد المنظر رائع، منظر لا يوصف، منظر لا يوصف. قررنا دابا باش نطلعوا في هاد السلالم. فين هما السلالم هنايا باش نطلعوا حتى الفوق. حتى الفوق نطلعوا ان شاء الله حتى الفوق. قال لك صافي يلاه نديروها، نمشيو نشوفوا المنظر. غادي يكون من الفوق، غادي يكون واحد المنظر زواعر، يكون واحد المنظر زاز تشرب فلوس، وداكشي علاش غادي نمشيو زاز ديال بصح. سوا نطلعوا من هاد السلالم هذا ونطلعوا الفوق حتى القمه ان شاء الله. لاين روك فيها لاين. اوكي دابا هادو هما الدرج، وغنطلعوا حتى القمه الاخوان. غادي يكون شويه ديال الكاميرا ما تكون تتحرك، لانني دايرين لنا هاد البلاصه فين تشدو صراحه بلاتي. خاصك ايد تشد بها التليفون الكاميرا، وايد تشد بها هاد الحافه هادي هنايا. صافي نطلعوا الفوق. صراحه بغيت نجرب نشوف كيفاش المنظر من الفوق. كاين ناس جايين من الفوق هنايا. هاي كاين بزاف ديال بنادم جاي من الفوق. كاين واحد المنظر غادي يكون طلعتي للفوق فيه شتيه، واحد المنظر غادي يكون واعر وبديت تلهت. هنا هو صباح الدين باقي صراحه واحد المنظر واعر. حتى نطلع الفوق ثاني وغنصور لكم. دايرين هاد العلامات هنايا فولين روكس كليف ايدج. تطيح الحجر من الفوق وعندك تطلع للحافه، غادي طيح غادي تموت. بعد هانتوما غير الريس غير طالع حتى هو الفوق. تشجعهم كما كيشجعوهم على الرياضه. ليتس جو شوف هاد المنظر من هنا،
شي ناضي شي حاجه اللي صداع باقي ننزل الفوق باقيين. دابا بحال وصلنا لمنتصف الطريق. شوف البحر واعر صراحه تيعجبني هذا البحر هذا. هذه اول مره جيت كما قلت لكم فيها. باقي شلهت. هنايا عاوتاني الناس كيسكنوا هنايا. بغيت نوريكم هاد الجهه الاخرى الطرف الاخر من البحر من الشاطئ. هذا خاوي شويه ولكن هذا عامر. شوف قداش راه سوري. شوف شحال هنا. شوف قداش راه طويل. وحتى هذا عامر بزاف لان كاين المأكولات هنايا حتى الباركينغ هنايا. شوف بنادم دخل البحر سير الطوموبيل كول رجع. يلا نزيدو ثاني نطلعو ثاني الفوق. نزعو ثاني نطلعو الفوق. واو منظر رائع. شحال واحد كان سولني قال لك ورينا الطبيعه النيوزيلنديه. حنا بشويه بشويه ان شاء الله كندير لكم الطبيعه النيوزيلنديه. خاطر ما كاينش الوقت صافي واحد الناس كيريحوا فيه. انا كنحاول نقدم لكم الاحسن نقدم لكم الافضل. شوف الصوره هذه. شوف والله الا واعره اقسم بالله. صوره هايله رائعه. صوره فشكل كتلقاهم في المجلات بحال هاد الصور هادو. قلت لكم بحال هاد الصور هادو بحال هاد المناظر هادو والصور كتلقاهم في المجلات كيديروا بهم الدعايه على حسابيه الطبيعه كيف داير نيوزيلندا هنايا وعلى حسابيه السياحه. كيجي مثلا هنا كياخذ الصوره كيقادوها مزيان كيديروا في مجلات ولا في مواقع سياحيه ولا في مواقع ديال لي زوطيل. المنظر هذا بحال نتوما بحال هنا كتلقاهم بعض المرات كتلقى لي زوطيل هنايا ديور بحال مثلا هذه تلقاها هوتيل هذه. يلا نزيد عاوتاني نطلعوا الفوق. لا فوتو يا يو تيك فوتو فيو. اوكي نتوما الخوت حنا باقيين غاديين. صباح الدين حنا باقيين غاديين وها البحر وراءكم وامامكم والمغرب وراءكم. اهربوا يا صعالكه اهربوا من ذلك البلد انه بلد ليس فيه مستقبل. دابا يقولوا راه كيشجع الهجره كيشجع الناس. هاجر ثانك يو فتحوا لنا المجال باش ندوزو. يكون شي مغربي يقول ما يحيد لك من الطريق كاع. وعلى الاول زيد انت لا بغيتي تزيد. زيد ثاني عاوتاني المنظر من هنايا. من هنا فينا لا بلاتي. هولي مولي فين صباح الدين. صباح الدين حيت مريض داكشي باش جاي عاب شويه وانا غادي عاسف. هنا كيبان لكم صباح الدين. he's coming too. wait for me I'm coming. جاي he's coming. نتسالح حيت واحد طلعه خويا الخوت طلع لي اشكال صراحه المناظر واعره. كيبان لكم كيبان لكم. طب ما تنساوش ديروا سبسكرايب وديروا واحد الاشتراك. سبسكرايب هي اشتراك ديما كنغلط. ديروا اشتراك وديروا سبسكرايب وديروا ابوني. ندير لكم 3 اللغات. ما وصلناش كما قلت لكم داك الرسوم بلاش انتما شوف هاد الرسوم هادو النحت على الخشب كيديروه دوك الموريين السكان الاصليين هنا كيديروا كيعرفوا هذا كيصرعوه. نسرحوا شويه why not sit for a while like قلت علاش لا ما طريش واحد شويه استمتع بالبحر استمتع بالمنظر الرائع وديك الساعه تحرك. بلاش ندير لكم هذا المنظر هذا هنايا منظر رائع. شوفوا عاوتاني هنايا حاجه اللي طاب. شوف we're still going bro we're still going. غادي نحبس لكم واقيلا هنا على نقطه. هذه هي على نقطه هنايا صافي. ما قال لك لو طلعت الفوق كاين الحجر يتساقط من الفوق من هنايا وتزلق. هذه هي على نقطه هنايا ما يمكنلكش تزيد الفوق. سوا نوقفوا غير هنايا. مناظر واعره مناظر زعط. واحد المنظر اللي واعر. ندير لكم تشوفوا الديور هنايا
شوف فين كاينين، نشوف البنايات ما كاين حتى حاجه عمرها. وبالمناسبه هاد الديور اللي كاينين هناك عندهم الضوء، عندهم انترنت، عندهم الماء، عندهم كل شيء. نوريكم وتشوفوا. حنا عندنا في باديه عاديه، ما عندهم لا ضوء لا ماء لا حتى حاجه. وبليس زيد عندهم الواد الحار كل شيء مريقل. باش غندور شفتوا هاد الديور هادو كاملين عندهم الضوء ديالهم، عندهم الماء، عندهم الانترنت، وعندهم الواد الحار ديالهم، كل شيء. وكل شيء عايش في سلام، وكل شيء خدام، كل شيء مريقل، كل شيء الطرقات كيف دايرين. هذا انت غير في جبل هنايا. حنا عندنا المناطق الجبليه مهمشه بالكامل ومع ذلك كيجيبوا لهم الطوبيسات للبلاصه هذه. الطوبيسات كيجيبوهم من هنايا، يعني ما كاينش شي تهميش في المنطقه جبليه ولا منطقه قرويه ولا المنطقه الحضاريه. فرق ما بين هنا وهنا، لا ما كاين لا تهميش لا والو. هذه غير النقطه بغيت نشيرها معكم هنايا، ونشوفوا المسؤولين حتى هما يعيقوا شويه ويصاوبوا المواطنين، يصاوبوا الناس. نتمنى ديك البلاد تكون بحال هكايا، ولكن دوماج ما عرفناش امتى حتى الناس يطلعوا للمريخ ويسكنوا في المريخ ويسكنوا في القمر. عيل حنا هذيك الساعه وشوف ومحال تيبان لي محال واش نقدر. حنا نهبطوا لتحت صافي، سالينا الفوق. هذيك النقطه كما تكون النقطه النهايه ديال ديك النقطه الفوق. ما يمكنش تزيد الفوق لانه كاينين الروكس، كاينين الصخور كيتساقطوا وتطلع في الصخره ويتلاح. فكنتسناو في الناس. هنا كاين بزاف الناس، هانتوما شوف شحال ديال البشر هنايا. البشريه جايه من هادو الناس السياحه. نتسناهم نهبطوا، يلاه نزيدوا. صعيب هنا حتى تخاف تزلاق. شحال ديال بنادم، شفتوا شحال ديال بنادم، كاين بزاف البشري. واحد المنظر زوين كما كيبان لكم. دابا غادي نمشيو نقسيو، نمشيو ناكلو فيش اند تشيبس. هو الحوت مع بطاطا مقليه. الحوت مع البطاطا المقليه شي حاجه اللي زوينه، تقول فيش اند تشيبس. نمشيو نقسيو. وديك الساعه شحال دابا 2:30 غادي نبقاو الثلاثه. باش نوصلوا للدار، نمشيو ندوشو، نمشيو نرتاحو، وندير لكم هاد اللوغ هذا نمونتيو ان شاء الله. نقدر نابلوديه اليوم. بلاتي كاين ناس جايين، بلاتي يجيو يطلعوا الفوق حتى الممر صغيور هنايا. فين ما طلعوا وديك الساعه نهبطوا وغادي نمشيو نقسيو، ناكلو فينا كما قلت لكم، فينا الهيم الجوع، فينا العطش حتى هو. ياه نستناو فيهم حتى دازو وغادي نمشيو، لان كما قلت لكم ممر صغير غير واحد من ورا واحد. هنايا خصني نسكت هنايا لان كاينه الرمله وتتزلق. نزلنا من الفوق راه صباح زلقت شويه من التحت. هاز التليفون الكاميرا في يديا، وهاز هاد الوز في يديا، وشويه ما طحت، شويه ما طحت من الفوق الخوت. تبقى فيه واحد الخلعه. دابا غنمشيو نقسيو، نمشيو ناكلو الاكل. let's try this one here. هاجي نمشيو من هنايا نشوف واش نقدروا ننزلوا من هنايا. Do you think I can do it? Yes, I can do it. شنو دايرين لنا هذا بحال هكايا حتى لابس برديله، وكاين الماء هنا، ودايرين هاد اللعيبه هذه. غادي نحاول نطلع من هنا. هي واللي بغات تلحت، تبارك الله ما تلحتش. راني شديد، راني واعر ما تلحتش ودوزتها. صافا بي كيرفول. صباح الدين ما قدش يديرها لي، ضروري خصو يحيد الصباط. يا تيك يور شوز اوف. يا تيك يور شوز اوف. يب يا حيد السبرديله ديالك لانه غادي يطيح. شحال ديال التيكيز كاين هنايا. ضروني عينيا نضاضر والشمس وما درتش السان بلوك على حساب الشمس، لان الشمس هنا حارقه كما قلت لكم. خصكم ديروا سان بلوك، ما درتهاش. ذاتس كول ايزي بيزي. يا نمشيو نقصيو شي حاجه نشوفكم في الفلق. دابا جينا لهنايا، خدينا الاوردر ديالنا في هذا الكافي هنايا. خدينا الاوردر. شوف واش يجي ولا يجي مزنق. صباح الدين هنايا. واش هل ويسير؟ I think maybe over there. يا غنجيو نريحو هنايا. which one? Maybe that one because it's sun here. Yep. Sweet. We can sit here. اوكي جينا خدينا دابا المسائل ديالنا. خدينا فيش اند تشيبس، خدينا واحد وغادي ناخذو
What about any soft drink? I don't know. I have it in my bag. Soft drink. Yeah. Coke or something? Diet Coke. Yeah, you can use my card. You can use my... No, you can use my card. You can use my card. ودابا هنايا نريحو هنايا، قلت لي تاخذ الكارطه ديالي، هذه هي الكارطه ديالي، ما بغيتش نوري لكم الارقام. كما كتسمعوا بنادم هنايا جاي يقصي، نجيو لهنا ناكلو شي حاجه. فيش اند تشيبس. صراحه واحد الجو زوين رائع على برا، جو ممتاز. ما درتش ديك اللعبه على وجهي هنايا، وجهي ولا مزناق، وجهي غادي يولي كحل. ما كيهمش الكحوليه، ولكن كيبدا يحرق في الليل، لان يعني الشمس هنايا كما قلت لكم الشمس، الاشعه ما عرفتش يقولوا ليها كاع، اش يقولوا لك الاشعه كاع، ما عرفتش الاشعه الحمراء هناك قريبه للارض، داكشي باش بنادم يديه كيوليو يحرقوا، وعيني من هنايا ووجهي من هنايا. هذا هو القص. هنايا كما كتشوفوا هنايا كاين فيش اند تشيبس، الحوت هنايا، بلطه مقليه، سيترون، السلطه هنايا، وعندنا الدايت كوك هنايا. غادي صراحه فين هي اجي انت لهنايا، انت هي الاولى نبدا بك. وانتم حقكم في الجنه، باش نساليو ان شاء الله، نساليو الماكله يرجع لكم. يلا تهلاو. بعد ما سالينا الاكل دابا غادي نمشيو نهبطوا في حالنا، نمشيو للدار. يعني غادي نقول لكم نهايه الفلوق سالت هنايا في هذا الريستورون هنايا. بقى لي الا نقول لكم السلام عليكم، تهلاو في راسكم. فلوق جاي ان شاء الله، وما تنساش دير سبسكرايب وبارطاجي الفيديو مع الاصدقاء ديالك، خلي واحد الكومنت تحفيزي، ونشوفكم فلوق جاي ان شاء الله. بيس.